السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة حبيب لمعلومات. إن شاء الله في هذا الفيديو نديرو مراجعة على ميكروفون من نوع بويا. ها هو بويا، هذا هو نتاع اللي يخدموا في اليوتيوب ولا في التيك توك، صانع المحتوى. هذا فيه تقريبا 5 متر، وكذلك فيه تقدر ديروا في تريكو معناه تلاصقوا، وهذا ثاني تركبوا حبيت في كات الصوت ولا في الهاتف اندرويد ولا في سامسونج ولا حتى في اذا كان يدعم الايفون كذلك. دركا واش نديرو؟ دركا نديرو به test est-ce que يستحق الشراء ولا والو، باش نعرفو ال qualité صح. نجيبو الهاتف من نوع ريدمي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة حبيب لمعلومات. هذا الصوت نتاع ميكروفون، هذا الصوت تاع ميكروفون. شو مليح، ايوه un deux un deux، سلام سلام. شو معايا مليح هنايا. ثاني حبيت تحلقو هنا في التريكو، ها هو هذا صوت على الميكروفون خاوتي، تبع على بالكم هنا تلاصقو وتحضر عادي. الا كنت تاع اليوتيوب ولا تاع التيك توك فيسبوك تركب هذا مايك. ولا كان الصوت مليح ولا ماهوش مليح قولنا في التعليق. اجيكم هذا الفيديو خاوتي، ما تنسونوش بالاشتراك وخاصة تفعيل الجرس باش جديد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.